يا اخوان صباح الخير عليكم، كيف صبحتوا؟ بخيرين مزيانين. اليوم 3 12 في الشهر، اليوم الرابع بعد الكارثة، الله يلطف بينا. المهم اللي بغيت نقول لكم باقي كنجمعوا المساعدات، نخلي لكم النمرة داكشي. المهم باقي كنجمعوا المساعدات، باقي خصنا مواد غذائية، الحليب. الناس اللي كتشري الحليب تشري الحليب معقم، نتوما عارفين الحليب عادي 3 ايام كيفوت له التاريخ، هذوك الناس كيخصهم اللي يطول لهم الحليب. السكر، الزيت، زيت الزيتون باش ياكلوها، شنو اسمو عاود، المعلبات، التون، كلشي اي حاجة طاحتكم على بالكم يقدروا يحتاجوها هذيك الناس راه غادي يحتاجوها، فهمتوا؟ اي حاجة اي حاجة اي حاجة، التون بجميع الانواع ديالو، الخبز، الخبز حتى توصلوا نتما من الاحسن تشوفوا واش كيقولوا لا، تشوفوا المخبزات كيف ما عملنا حنايا، دخلنا من برشيد جمعنا واحد 4 ولا 3 المخبزات وشرينا من عندهم واحد الكمية، واحد العدد كبير ديال الخبز، وشبرنا الطريق ديك الساعة. وبالنسبة لمواد التنظيف راه كيحتاجوهم طبعا، مواد التنظيف، الفوط الطبية، الدوايات، راه الناس كدمرتها بالسخانه، العيال صغارين عملوا حساب الدواء العيال، الناس كبارين العيال صغارين عملوا الحساب عاود. الله ربي، الخيمات الخيمات الخيمات، اللي يقدر يشري الخيمات عاود شريو الخيمات بزاف، شريو الحصيرات باش يجلسوا عليهم ويفرشوهم، الكراتين والملاطي، اللحافات، اي حاجة قدرتي عليها، اي حاجة جاتك في البال تبرع بها، اي حاجة قدرتي تبرع بها تبرع بها. وبالنسبة نخلي لكم النمرة اللي اذا قدرتوا تجي، حنا نجيو معاكم، ماشي نتوما تجيو عندنا، بلا ما نعذبوكم. شرا شي واحد شي حاجة ولا كانت عنده في الدار شي حاجة وبغى يصدقها، ما عندناش مشكل، كاين ال transport، حنا نجيو عندكم حتى من باب الدار، ما عندناش اشكال. اللي بغى يتبرع اي حاجة، اي حاجة جاتك في بالك، انا قلت لكم اي حاجة جاتكم في بالكم تبرعوا بها، تبارك الله عليكم. وبالنسبة للشركات، الشركات ديال الاسعاف، اسعاف privé، عاود اذا قدرتوا عاود توجهوا لديك المناطق هذوك توجهوا، راه تما الاخ ديالنا محمد شقور و l'équipe ديالو طلعوا. والصراحة ما اللي لاحظت انا ديك الناس اللي تما ما كافيينش، كاين عدد كبير د الاسعاف، ولكن ما كافيش. الناس باقي كيجبدوا الحالات من تحت الانقاض. كاين شي مناطق باقي حتى واحد ما وصل لهم، باقي ما عارفينهمش، فهمتي؟ راه الناس كتواصل عبر الفيسبوك وكيقولوا حنا باقي ما وصلوش عندنا، راه كيجبدوا بعضهم بيدهم، فهمتي؟ وتبارك الله عليكم. وجبرنا تما عاود l'équipe ديال الوقاية المدنية ديال مدينة تطوان، تلاقيناهم بالصدفة تما، تبارك الله عليهم، شحال الكيلومتراج ضربوا وطلعوا تما يلبيو نداء الانسانية ونداء الوطن، تبارك الله عليهم، تحية لهم، تحية للدرك الملكي والقوى المساعدة، القوى المسلحة الملكية، راه قايمين بالواجب تبارك الله تما. وردوا بالكم الناس اللي طالعين، ردوا بالكم الطريق ضيقه والحجر كيطيح، ردوا بالكم، راه ماتوا 6 دابا عاد، ماشي دابا عاد، يعني هادي وحده 3 ولا 4 ساعات وقعت واحد انزلاق حجري وماتوا 6 الناس. عرفتي واش كانوا في الطوموبيل، ما قالوش واش كانوا في الطوموبيل ولا كانوا على رجلهم، ولكن المهم ردوا بالكم وتبارك الله عليكم. وحاجه اخرى، حاجة اخرى عاد تفكرت دابا عاد، ملي وصلوها الاخوان وتجبروا الناس في الخيام، ما تشوفوش غادوك، راه كاينين الناس فوق الخيم، فهمتي؟ اذا سقسيتو غير شي واحد تما كان قلبو يعني ما كيفكرش غير في راسو، يقول لك راه باقي الناس مداخل، فهمتي؟ لان البارح هادشي اللي وقعنا، كنا حنايا كنفرقوا غير في الخيام، واحد اللقطة كنشوفوا الناس هبطوا من فوقي، فهمتي؟ الناس هبطوا من فوقي كيقولوا لنا حنايا ما كيوصل عندنا حتى شي 15 عائلة واقيلا ولا ما عرفتش، شي 15 عائلة هبطوا من الجبل من فوقي نجي هاد الخيام. حنايا كنا مع الخيام تما، فهمتوا؟ كنا كنعطيو غير الخيام، وما قالوا لنا بلي كاينين الناس من فوقي باقي ما توصلوا حتى بقرعه الماء، فهمتوا؟ اضطرينا عاود نطلعوا عندهم من فوق. المهم الناس اللي كتفرق لنا الخيام، ردوا البال، راه كاين مناطق قرابين ديك الخيام باقي ما وصلوش. يعني اذا جبرتو تما شي وقاية ولا شي عسكر ولا شي درك الملكي، ساقسيهم بعدا، قولوا لهم واش كاين شي مناطق قرابين باقي ما وصلوهمش، لان الناس غا خرجوا من الديور ديالهم وجلسوا. كاين اللي هبطوا، اللي بعادين هبطوا وسط، كيفاش نقول لك، وسط ال centre de ال village، يعني على الطريق بحال هايدا، فهمت؟ وكاين اللي بقى بعيد ولكن حدا الديور ديالهم، ها خرجوا من الديور وجلسوا، فهمت؟ باقي ما وصلوهمش الاعانات، يعني ما كاينش شكون يوجه، فهمت؟ كاينش اللي يقول لك لا كاينين واحد المنطقة هنايا كاين، يعني كيقول لك ها الخيام ها فراغ، فهمت؟ وتبارك الله عليكم وتحياتي. وبالنسبة للفيديو، عندي الفيديو الناس كتشكى وكذا كتناشد المسؤولين، خصهم غير اتصالات يترجلوا معنا، يخليو لنا ديك الويفي مزيان، ما يبقاوش يديروا ساعة يبلوكيوه وصافي. تبارك الله عليكم.